واقف عامله كده ليه؟ ده انا هكسر المكتب على دماغك. حنكك دي حنكك ايه ده كله يا عم اللي بجد والله يعني تحس ان هي تحس ايه اصلا ايه؟ فين الاوردر اللي انا جبته ما جاش ليه؟ اوردر ايه اجيب له اوردر ليه دي ادي لو مرات اجيب له اوردر ليه طيب يعني انت تتجوز واحده دي ليه انت بتقول ايه بيظلم نفسه يا عيني بيظلم نفسه مشيت الراجل وقلت له العنوان غلط. ليه؟ علشان لو شافك هيبقى عايز ينتحر من الاخر في حد بيطلب اوردر ب 100,000 جنيه؟ ليه 100,000 جنيه ليه ايه دي معلش يعني طب دي فعلا 100,000 جنيه انت سيبك انا بطلب اوردر ب 100,000 جنيه. ليه معاك كام؟ معاك فلوس. ده انت عينك صفرا يا شيخه تفصل غير كده وكده. بص المنظر ده يا جدعان ده تنمر بقى من الاخر احنا كده بين علينا متنمرين بس